السلام عليكم الشبيبة والرياضة، راني عاودت وليت bien sûr. او جا الزين تاعي bien sûr، عاودنا ولينا. زكي ولا لا؟ la coupe تاعو القديمة bien sûr. الا تشوفوا واحد الايامات قلت لكم بلي ودي راح نبدل la coupe. كانت هذيك اكبر غلطة درتها، اكبر غلطة درتها هي اني بدلت la coupe. بغيت نبدل la coupe بصح اسمح لي وليت نبان كي الطنجرة. هذيك نعطيك هذه التصويرة وينيا باش تعرفني كيفاش كنت نبان ب la coupe. bien sûr راني وليت، العودة الى الاصلي فضيلة، فضيلة صاحبي، ماشي فضيلة جارتك ولا لا لا، نهضر لك على ايوا. bien sûr زكي من دام يعني جبت لنا ال look تاعك القديم، واش جبت لنا ثاني معاك؟ واش جبت لنا ثاني معاك؟ هذا سؤال مهم مهم مهم. شو جبت لك؟ جبت لك خالتك bien sûr. يعني راني عاود جيت ويعني وجبت لك معايا المعلومات الشابين كالعاده، جبت لك الثقافه، المعلومات القيمه. صار معاك ما كان لا معلومات مفيدة لا والو. من وين زكي يجيب لكم المعلومات المفيده؟ التفاهة دايرة حاله كالعادة صاحبي. هذا الفيديو يعني جينا نحكي لكم فيه، يعني كما راك قريت العنوان، نشوفوا اليوم اغرب الوظائف في العالم، وراح نحاولوا انه نجيب لكم ال salaire تاع كل وظيفة باش بالك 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 لعل وعسى نبدلوا لك التوجهات تاعك. بالك انت راك باغي تخرج طبيب، مهندس، تصنع الصواريخ. الوظائف هادو يعني اللي راح تشوفهم، يعني كي راح نقول لك ال salaire تاعهم ما راح تقول لا راح نولي مهندس، ما راح تقول لا راح نولي طبيب، لا علم الغبار لا والو. راح نبدل لك التوجهات تاعك تماما. ها الوظيفة number 1، pet psychologist. يضرا نطقتها juste من المرة الاولى، واللي هي يعني طبيب نفسي تاع الحيوان. oui، طبيب نفسي تاع الحيوان ماشي تاع الانسان، لا لا. يعني الطبيب النفسي تاع الانسان يخلص ال salaire تاعو ناقصه شويه، الطبيب النفسي تاع الحيوان دي شوية dégradé عليك، فاهم؟ دايرين انسان هنا ودايرين الحيوان هنا، لا غالب. يعني بطبيعة الحال يعني اذا كان عندك يعني قط، يعني القط تاعك ولا الكلب تاعك، يعني حاشاك، مش عارف يعني نقول لك حاشاك، يعني نقول الكلب تاعك، يعني القط تاعك جاه اكتئاب، تقدر تديه عند الطبيب النفسي تاع الحيوان. bien sûr تقول له يعني تشرح له يعني اذا كانت عنده يعني حاله نفسية، يعني اذا كان عنده اكتئاب ولا اذا كان زعفان. bien sûr هذه يعني ماشي عندنا، يعني عندي يعني عندهم غاد، parce que عندهم انت كي تمرض يعني دير الليم والعسل والقرنفل، تحكمك la grippe يعني تشربهم. انت اصلا ما عندكش الدراهم تروح تصرف على روحك يعني عند الطبيب. يعني عند الناس اللي غادي، يعني الناس اللي غادي يعني تال مهربين يعني وعنده الدراهم يعني وزايدين عليه، ما عنده ما يدير بهم، ما عنده ما يدير بهم. شي شوية الدراهم كاين، باش نحوس على الدراهم طاحت لي 50,000. ها هنا، هاي هنا 50,000 جداك. كون طاحت لي 50,000 ان شاء الله ما ندير لكم فيديو. bien sûr يعني تشوفوا هكا يجبد ورقة، يعني هذه انا اعطيها شوية سقايط القط تاعي. ديك 50,000 تاعي خير ما تطيح لي. يعني الطبيب النفسي تاع الحيوان يعني قال لك يخلص قرابة 69 الف دولار في العام، واللي هي يعني تعني قرابة يعني بدراهمنا يعني واحد المليار و380 مليون بدراهمنا. يا هضرة مازالك شاد في الطموحات تاعك باش تولي طبيب، ها باش تولي مهندس، دير عليا روح جري على روحك باش تولي طبيب نفسي تاع الحيوان. نوض نوض جري على روحك نوض. خدمة number 2، professional queuer، اللي هي واقف صف احترافي. bien sûr اذا انت كنت يعني عندك بزاف دراهم يعني وجاك يعني ظرف طارئ انك لازم تروح دير la chaîne، تقدر تعيط لهذا ال professional queuer. اذا كنت انت bien sûr مولا دراهم يعني وعندك تحتمت عليك باش تروح دير la chaîne في كاش بلاصة ولا، عيط لهذا الواقف الصف الاحترافي دير la chaîne في بلاصتك. هنا انت تكون يعني مع الاعمال تاعك، كي تكمل يعني الاعمال تاعك ويعيط لك ارواح راه باقي لك واحد 2 دقائق هكايا ولا، وتجي دارت لك يعني la chaîne، وتجي غير في غرضك وتروح ودير la chaîne دابا. و bien sûr انت تجي تفوت direct في الدور تاعك. غادي نقنعك ونزيد لك نقول لك يعني ال salaire تاعو يعني شحال يخلص. يعني قال لك يعني هذا الواقف الصف الاحترافي قال لك يعني كيخلص يعني قرابة يعني 100 دولار للساعة، للساعة. oui، باش دير ضربة كيما هكا يعني انت تكون انسان عندك دراهم، تحوس هكا في جيبك تجبد هكايا 200 الف، يعني يقول هذه ما عندي ما ندير بها، يعني هاك هاك روح روح شد بلاصتي، يعني دير la chaîne في بلاصتي، هاك شد، ما نحتاجهاش هذه. ماشي 200,000، ماشي 200,000 اللي قصتها دروك هذيك، لا لا، هذيك 200,000 تاع دروك هذيك اللي قصتها ما نحتاجهاش، ما نحتاجهاش. رقم 3، bed warmer، اللي تعني بالعربية مسخن الفراش. إذا كنت يعني إنسان يعني عندك صوالح، يعني إنسان بخير عليك، يعني يعني لازم تكون انسان بخير عليك باش دير هذا العفسه، يعني وتروحي خدمتك وعزيز عليك فراشك، يعني تبغي تروح الصباح تاعك مسخن فراشك، وكي ترجع يعني لازم تصيب فراشك مازالو سخون. تقدر تعيط لهذا ال bed warmer، تعيط له باش يجي يسخن لك فراشك، ما يهمكش، يعني ما يهمكش، يعني bien sûr اذا سخن، يعني اذا كان راقد فيه ولا اخرج ريح، يعني فاهم، يعني قال المهم انت كي ترجع يعني تسيب فراشك سخون، ما تحاسبوش كيف دار سخن فراشك. يعني انا انسان توالمني يعني هذا الخدمه، يعني bien sûr parce que انا انسان يعني اللي نقدر نقعد يعني في فراشي من 8 تاع الصباح ل 12 تاع الليل normal، تساعدني هذه الخدمه. يعني واحد يعني خصو باش نسخن له فراشو ولا يعني هنا، يعني هنا عطيني برك تليفون connecté، يعني وكي نعيا يعني نرقد، نعاود نوض نقعد في فراشي، ما نوضش من فراش، عشية كنوض ثاني نقعد فراش، يعني ونسخن هذاك الفراش، يعني bien sûr ونقعد راني قاعد ن connecté. سيداتي وسادتي، الخدمة رقم 4، المتذوق. جبتها لكم برك بالعربية هذه المرة، جبتها لكمش en anglais ثاني. الله غالب عجزت باش ندخل يعني لجوجل وندير لكم traduction متذوق كيفاش، ونقول لك كيفاش en anglais وبالعربية كيما الخدمات اللي فاتوا. بغيت تحوس عليها en anglais كيفاش، يعني روح حوس عليها روحك انت، واش نجيب لك كلش واش وقيله اصلا نقولها لك يعني en anglais ولا نقولها لك بالعربيه. يعني en anglais راح تنساها، يعني واش زعما راح تقعد تشافي عليها، يعني يجيك في اختبارات تاع anglais يجي يقول لك متذوق شرح لنا، زعما غادي ترجع la mémoire تقول تفكر تقول هذه كي حناش هذه قلنا عليها متذوق كيفاش يسموها en anglais، زعما راح تفكر. المتذوق يعني مش خدمة شابه كيما الخدمات اللي قلنا عليهم من قبل. هذه كانت بكري، يعني وقت الملوك كانوا يجيبوهم يذوقوا الماكلة تاع الملك، يشوفوا لا اذا كان حامي ولا كان بارد كان مالح، الماكلة هذه شابه باش اذا يقدر ياكلها الملك ولا لا. ولكن ال risque تاعها الوحيد لك ودي كان هذوك الوقت كانوا يديروا السم للملوك، كانوا يجيبوا هذا المتذوق يعني هو اللي يذوق الماكله، ي risquer يعني بعمرو ياكلها، يعني ويصرطها bien sûr، يقعدوا يخزروا فيه، اذا مات يعني الله يرحمه كلبو مات، واذا استناوك وشافوا فيك يعني ولقاوك ما ماتش خلاص يقدر هذاك الملك يقدر ياكل من موراك. المتذوق هذاك شغل تحسو شغل ما عندوش قيمه، يعني خلاص ياكل، يعني واذا مات مات، اذا ما ماتش اذا ما ماتش يقول لك يعني شوية هكاك 50 mille مدوها لك هاك، والله غير تشدها، والله غير تشدها هذه، شكرا على المجازفة تاعك يعني للملك باش ما ماتش الملك. سيداتي وسادتي، غادي نروحوا يعني ال job رقم 5، دافع الركاب. راكم تشوفوا يعني في الفوتو يكذبوا علينا الغاد، يعني تاع الغاد، يقول لك زعما بلي هما منظمين وكامل جالسين وما عندهمش الواقف، ولكن هذه الصورة راهي تبين العكس، بلي même هما يعني وعندهم هذا المشكل يعني تاع la chaîne في النقل الحامور فاهم مزاحمه. bien sûr يعني كي تكون هذه المشكلة يعني هما عندهم واحد يسموه دافع الركاب، يعطولوش يعني 50 mille، ما يعطولوش 50 mille كيما هذه bien sûr، ما يعطولوش même هذه، ما يعطوها هذه، ما يعطولوش، يعني يعطوها له يعني bien sûr يخلصوا مليح. يعني والمهمه تاعو كيما قلنا يدفع الركاب، كي يجي راح يتبدل على الباب دائما يقعد هكا واحد خارج البر هكا غادي يجي هكا ويطبعهم يعني باش يدمرهم من الداخل. bien sûr هذاك الشخص يعني يكون بصحته الله الله، يعني ما يكونش انسان رقيق كيما انا bien sûr، parce que اذا ما كانش عندك الصحة وكنت انسان رقيق غادي يطيقوا عليك، انت ما راحش تطيق عليهم. هذا الشخص يعني bien sûr ما يدير والو اذا هذاك ال car ما كانش فيه زحمه، يقعد يخزر فيهم برك، واذا برك اذا شاف زحمة يعني واحد هكا خارج يعني من برا غادي يجي هكا ويطبعهم هكا ويدخلهم لداخل، هذا مكانهم يعاود يرجع لبلاصتو قاعد يستنى كاش زحمة تجي ولا والله يعني تبان لي خدمة مريحه. يعني الشرط الوحيد هو انك لازم تكون يعني عندك الصحة شوية باش تطيق عليهم هذا. ايوا وهذا مكان يعني الشباب والرياضة تاعنا، جبت لكم واحد شويه تاع الوظائف الغريبة في العالم. ان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله نكون غيرت المسار المهني تاعك. اذا كنت باغي تخرج طبيب ولا كنت تخرج مهندس غير خطيك، شوف لك روح شوف كاش خدمة تاع واقف احترافي وتبدا تتعلم دير la chaîne ولا شي طبيب نفسي تاع الحيوان. ايوا كما قلنا الشباب والرياضة تاعنا، يعني الا عجبكم الفيديو j'aime، partage، commentaire، نتلاقاو في فيديو واحد اخر. Peace.